السلام عليكم الشباب. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا الدرس اللي من بعد لي بيل اللي هو لي ترانسفورماسيون فورسي، ولكن قبل ضروري ان شاء الله نشوفوا واحد الرابيل بالنسبه لي ترانسفورماسيون سبونطاني. دونك نبداو بالنسبه لي ترانسفورماسيون سبونطاني. كنا ديجا شفنا في الكور ان كتكون عندنا الشيم على هذا الشكل، كيكونوا جوج ديال لي بيشير، كيكون عندنا الالكترود ا الالكترود بي مثلا، واحد فيهم كيكون بوزيتيف واحد فيهم كيكون نيجاتيف. مي باش نحكموا على شكون هو البوزيتيف ولا شكون هو النيجاتيف ميمكنش، حيت دابا حنا شنو كنوقع؟ كتكون عندك الالكترود مثلا هنايا الا خدينا لاجي، وبالنسبه للسوليسيون اللي كتكون معاه كتكون فيها لي زيون ديال لاجي اللي هي لاجي بلس. بالنسبه لهنا مثلا عندك السي او اللي هو الكوبالت، بالنسبه للسوليسيون كتكون معاه لي زيون ديال الكوبالت. مي ملي كنديرو ديك لا ليزون بيناتهم كنبقاو نتسناو. حنا شنو كنتسناو فين كتوقع الريدكسيون، فين كتوقع لوكسيداسيون. سبونطاني شي حاجه اللي حنا مكنتحكموش فيها، يعني ماشي حنا اللي باغيين نديرو هنا مثلا لوكسيداسيون ولا باغي نديرو الريدكسيون، ماشي حنا اللي باغيين نديرو هنا لوكسيداسيون ولا الريدكسيون. دونك هذا واحد ترانسفورماسيون كما كنقولوا لي سبونطاني، شي حاجه اللي تلقائيه كتجي من نفسها، يعني حنا مكندخلوش فيها بهذا المعنى. دونك بالنسبه اللي كيحدد ليا اولا اللي كيعطيني منين نحدد هو التمرين. دونك بطبيعه الحال حنا كنعرفوا بول كتكون فيه لوكسيداسيون و بول كتكون فيه الريدكسيون. دونك اكزومبل مثلا الا جينا مثلا للتمرين ودوالينا مثلا على هاد الفضه هادي، على هاد لارجون، قالنا مثلا انها كتكون فيه الكوروزيون، انه غادي يبدا ينقص، دونك يتاكل اولا ينقص اولا اي حاجه. مثلا هنا غادي يكون عندنا في الكوبالت الديبو، يعني غادي يتوضع ولا غادي يتزاد بهذا المعنى هذا. دونك حنا هنا الا قلنا اكزومبل مثلا ان هاد الالكترود ديال لارجون غادي يبدا يتاكل، مثلا غادي يبدا ينقص، فهمتيني؟ دونك ملي كنقولوا بلي الكوبالت غتكون عنده الديبو، دونك غادي يبدا يتزاد. حنا ملي كنقولوا ان هنا كنعرفوا بلي راه كاين الكوروزيون مثلا غادي يبدا يتناقص، فشكون اللي كيتفاعل اولا؟ اللي كيتفاعل هو لاجي. هاد الاجي هادي الا تفاعلات اشنو غتعطينا بطبيعه الحال؟ غتعطينا لي زيون ديالها اجي بلس. وباش نوازنوا هاد الدومي ايكواسيون هادي غيكون خصنا هنا واحد الالكترون. دونك وبالنسبه للكوبالت غادي يكون عنده الديبو، يعني غيتزاد. دونك هنا كنبداو نقولوا ان الكوبالت غادي يكون عنده الديبو، يعني غيتزاد. دونك هنا كنبداو نقولوا ان لي زيليكترون كيمشيو من عند الاجي للسي او. دونك هنا لي زيليكترون غيمشيو في هاد لو سونس، في هاد الحاله هادي، حيت واحد غيبدا ينقص وهذا غيبدا يتزاد. دونك كيفاش غادي يبدا يتزاد مع دوك لي زيليكترون؟ غادي نلاحظوا ان هاد لي زيون ديال الكوبالت هادو كيتوضعوا هنا. دونك هنا الا قلنا ان هاد لي زيون هادو غادي يتوضعوا هنايا، دونك في الرياكسيون غتكون عندك السي او بطبيعه الحال هو اللي كيتفاعل كيعطينا السي او. بالنسبه للسي او دو بلس غادي تكون معاه واحد بلس دو زيليكترون بطبيعه الحال. كلا شفنا دابا مزيان، بالنسبه لهاد الرياكسيون هادي كامله فحنا كنسميوها اوكسيداسيون، وبالنسبه لهاد الرياكسيون هادي فحنا كنسميوها ريدكسيون. مي اننا ماشي حنا اللي دخلنا في هاد الرياكسيون هادي، دونك ترانسفورماسيون كانت سبونطاني انطلاقا من الرياكسيون اللي وقعات عندنا هنا. غنعرفوا بلي هاد البول هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف. هادشي اللي قالنا الكور في لي بيل، قالنا بان لوكسيداسيون كيكون واحد البول اللي كيتسمى انود، وفي البليس كيكون واحد البول اللي كيتسمى
كاتود. دونك ديما كنقولو بلي الغريكسيون في كل بول بوزيتيف كيتسمى بالكاتود، وفي الاكسيداسيون كيكون بول نيجاتيف وكتسمى بالانود. دونك هادشي هو اللي كنا كنشوفوه في لي بيل بطبيعه الحال. دونك اما بالنسبه للدرس اللي عندنا جديد علينا دابا اللي هو لي ترانسفورماسيون فورسي، واللي كنقصدو به الكتروليز. بالنسبه للالكتروليز الفرق بينه وبين لي بيل غادي نحاولو نشوفوه دابا. دونك هنا بالنسبه للالكتروليز كتكون عندنا واحد البشير وحده بالنسبه لهاد البشير هادي غنديرو فيها مثلا واحد البلاك. ناخد مثلا اكزومبل كويفر مثلا، ناخد مثلا هنا واحد البلاك ديال الكويفر سي اي، بطبيعة الحال غادي يكون سوليد. وبالنسبة للبول الثاني كناخدو فيه واحد الالكترود اللي ما كيتفاعلش، كنديرو فيه واحد الالكترود اللي ما كيتفاعلش. دونك الا بغينا شي الكترود اللي ما كيتفاعلش غالبا ما كيكون يا اما كربون يا اما غرافيت مثلا. دونك بالنسبه الرياكسيون اللي كتوقع لينا هنا ما كتكونش سبونطاني، راه كتكون فورسي. بمعنى ملي كنقولو فورسي اننا حنا اللي كنتحكمو فيها. دونك شنو هو الدور ديال الالكتروليز؟ هو التغليف. انك مثلا انت بغيتي تغلف هاد البلاك هذا ديال الكويفر. دونك شنو هو الدور ديال الالكتروليز؟ هو التغليف. انك مثلا انت بغيتي تغلف هاد البلاك هذا ديال الكويفر، ناخدو مثلا بغيتي تغلفو بالفضه بلاش، بغيتي تغلفو بالفضه اوتوماتيك هاد السوليسيون هادي كيخاص يكون فيها لي زيون ديال لارجون اللي هو اجي بلس ان اوتر موان. دونك حنا شنو هو الهدف؟ هو ان هاد اجي بلس هادي تجي وتوضع هنايا على السي اي. دونك نتا هنا ماشي غادا تقول ويقدر يتغلف يقدر ما يتغلفش، لا هنا صح خصو يتغلف. يعني ملي كتقول ترانسفورماسيون فورسي فانت اللي كتفرض، يعني ديك الرياكسيون اللي غتكون هنا واش ريدكسيون ولا غادا تكون اوكسيداسيون. يعني انت باش هاد ار جي بلس توضع هنا وتولي ار جي، دونك غتكون عندك واحد الدومي رياكسيون اللي هي ار جي بلس خاصو يتحول لار جي. دونك هنا غادي يكون عندنا واحد الالكترون. دونك انت هاد الرياكسيون هادي بالضبط في هاد البول هذا خاصها تكون ريدكسيون. يعني من الواجب انها تكون ريدكسيون، يعني ماشي واش تقدر تكون ريدكسيون ولا ما تقدرش تكون ريدكسيون. فهمتيني؟ دونك مثلا الا رجعنا لهنا، هنا ماشي حنا اللي بغينا يوقع الريدكسيون وهنا حنا اللي بغينا يوقع الاكسيداسيون، لا ترانسفورماسيون كان سبونطاني. هنا لا، حنا اللي بغينا في هاد البول هذا يكون الريدكسيون. دونك بالنسبه للريدكسيون لي زيليكترون كيكونوا كيجيو هاد الرياكسيون. دونك بطبيعه الحال حتى هنا غادي يكونوا واحد لي زيليكترون كيجيو عند هاد السي اي. وباش نفرضوا حنا ان هنا كيكون واحد الريدكسيون خاصنا شي حاجه اللي تعطينا لي زيليكترون. دونك بطبيعه الحال الحاجه اللي غتعطينا لي زيليكترون هي الجينيراتور. دونك هنا غادي نربطو هاد لي بول هادو بواحد الجينيراتور، وداك الجينيراتور حنا اللي غنتحكمو فيه.
اننا نحطو هنا البول اللي كيدير الريدكسيون ونحطو البول اللي كيدير لوكسيداسيون. يعني هنا كانت ترانسفورماسيون سبونطاني، هنا لا، انت اللي كدير واحد الجينيراتور، انت اللي كتحدد البول بوزيتيف والبول نيجاتيف. دونك حنا ملي كنقولو الريدكسيون فواجب ان هاد البول هذا خصو يكون كاثود وهذا خصو يكون انود وهذا خصو يكون انود. دونك حنا ملي كيقول لك ان الريدكسيون ديما كتكون كاثوديك وان الاكسيداسيون ديما انوديك، اللي كيتقلب لينا ما بين الالكتروليز و لي بيل هو لي بول. ان هنا كيكون عندك البول نيجاتيف وهنا البول بوزيتيف، حيت الا بغيتي لي زيليكترون هنا ينزلوا الكورون كيدير داك العكس ديال لي زيليكترون، يعني لي سونس ديالهم اوبوزي. وهنا منين كتمشي من البليس لعند الموا، و لي زيليكترون كيكونوا عكس اي. دونك هنا كيتقلبوا غير لي بول، اما لي رياكسيون ما كيتقلبوش، غير الموا كتولي سميتو كاثود والبليس كتولي سميتو انود. دونك هادي الغومارك الوحيده اللي كاينه ما بين لي بيل والالكتروليز لحد الان. دونك اننا هنا الانود عطيناه موا وهنا الكاثود عطيناه بليس، ولكن الانود راه كان اوكسيداسيون والكاثود كان ريدكسيون، راه متبدلش، الكاثود بقى ريدكسيون الانود غيبقى اوكسيداسيون، مي لي بول كيتقلبوا. دونك انت هنا غتقول بان هذا موا وهذا بليس. دونك الا رجعنا بالنسبه لهاد البول هذا قلنا انه ما كيتفاعلش. دونك بطبيعه الحال كان هذا ما كيتفاعلش ما كيعنيش ان في السوليسيون ما غاديش تكون واحد لوكسيداسيون. لهاد البول هذا قلنا انه ما كيتفاعلش. دونك بطبيعه الحال كان هذا ما كيتفاعلش ما كيعنيش ان في السوليسيون ما غاديش تكون واحد لوكسيداسيون. غتكون اوكسيداسيون مثلا على سبيل المثال من الحوايج اللي كيديروا لوكسيداسيون ممكن يكون عندك لاج دوزو مثلا في السوليسيون، غادي تكون عندك مثلا لاج دوزو غادي يقول لك ضروري في التمرين ان مثلا هذاك لاج دوزو راه غادي يعطينا مثلا واحد الاو 2 ديجا غادي يعطيك لي كوبل اللي غيكونوا خدامين بهم في التمرين. دونك بالنسبه لهنا الا جيتي بغيتي توازن، لا رجعنا لداكشي اللي قرينا العام اللي فات، ان ملي كتكون بغيتي توازن اول حاجه كدير هي الاكسجين. هنا ديجا عندك او وحده وهنا عندك جوج، فين ما كتخصك او كتزيد اش دوزو. هنا باش تولي هاد موازنه مع هادي هنا خصك تضرب في جوج باش تولي جوج او جوج او. هنا شحال عندك من اش؟ 4. دونك كتجي هنا كتزيد 4 اش بلس، دونك كتجي هنا كتزيد 4 اش بلس. ولا جيتي توازن الرياكسيون عندك او جوج او جوج، جوج في جوج 4 اش 4 اش. دونك خاصك تزيد واحد 4 ديال لي زيليكترون. كت عندك هنا 4 بلس هي 4 بلس، هنا 4 موان هي 0 وهنا 0. دونك كتكون ديجا ديال الفضه. دونك داك السي اي داك لا جي بلس خصو يتوضع، خصو يتحط على السي. دونك هاد لا جي بلس خصو يخضع للريدكسيون باش يتحول من ال جي بلس ل جي باش يولي سوليد في الاخر، حيت ملي غيتوضع هنا غيولي سوليد. وانت اللي كتفرض باش كتفرض بالجينيراتور، يعني ما كيكونش واحد الرياكسيون سبونطاني. دونك الا جينا ناخدو الرياكسيون فينال ديال هادشي غتكون عندك جي بلس الكترون عطاتك جي، وهنا غادي يكون عندك 2 اش دوزو كتعطينا او 2 بلس 4 اش بلس 4 الكترون. دونك باش نوازنو هاد الرياكسيون هادي خصنا نضربو هنا كلشي في 4، حيت هنا عندنا 4 او هنا عندنا واحد او. ملي كتجي كتجمع هاد الرياكسيون هادي غتولي عندك 4 جي بلس 2 اش دوزو. كنديرو هنا سهم واحد ديما 4 اش جي بلس او 2 بلس 4 اش بلس. دونك هنا كتكون حصلتي على الرياكسيون فينال بطبيعة الحال.
دونك بعد ما لقينا ليكواسيون بيلو بطبيعة الحال غنديرو طابلو دافونسمون. طابلو دافونسمون بالنسبة لافونسمون يكون عندنا 0 إكس فينال. دونك بالنسبة لهنا لي رياكتيف عندنا لاج دو زورا ديما هداك أون إكسي. دونك هنا غتكون عندك 1 0 أجي بلوس. بالنسبة لي برودوي تكون عندك 0 0 0 لي زيريكترون تما كنعطيهم 0. دونك هنا عكس لي بيل، حيت هنا لي برودوي مكيكونوش، فهمتينو. دونك بالنسبة لي برودوي ماشي بحال البيل، البيل ديجا كيكونو غير كيتزادو، هنا مكيكونوش. دونك هنا كتكون عندك 1 0 ديال أجي بلوس موان 4 إكس. دونك هنا غتكون عندك 4 إكس، هنا إكس، هنا 4 إكس. دونك بالنسبة لي زيليكترون لي تبادلو هنايا هما 4 إكس بطبيعة الحال. هنا غتكون عندك 1 0 موان 4 إكس فينال، هنا 4 إكس فينال، هنا إكس فينال، كذلك 4 إكس فينال. دونك بالنسبة كذلك غادي نرجعو لا شارج ديريكتريك اللي كنا كنهضرو عليها اللي هي كي، غتبقى مغتبدلش، من جهة كتساوي إف دلتا تي ومن جهة كتساوي ان إلكترون في الفراغ. دونك بإمكانك أنك تستغل هاد العلاقة هادي وتجبد منها لافونسمون إكس كما كنا كنديرو ديما. أنا عندك إي دلتا تي إيكال ان إلكترون في الفراغ. بالنسبة ل ان إلكترون هي 4 إكس، دونك تقدر تقول إي دلتا تي إيكال 4 إكس فوا إف. دونك وتصبح عندك إكس هي إي دلتا تي سور 4 إف. هادشي بالنسبة لافونسمون. أما بالنسبة للأسئلة اللي ممكن نطرحها لك، راه ممكن نطرح لك بزاف. مثلا يطلب منك تحسب لا ماس، الفوليم، أي حاجة ممكن يطلبها منك. مثلا إلا دوينا مثلا على لا ماس ديبوزي ديال ديك أجي بلوس، بالنسبة لأجي بلوس راه توضعت على الكويبر، فهمتينو. دونك من هاد الجهة هادي يقدر يسولك على لا ماس، يقدر يسولك حتى على ليبيسور، يقدر يسولك على بزاف ديال الحوايج. بالنسبة للبيسور كنقصدو بيه السمك، فهمتينو. دونك تقدر تقول من هنا إلا خدمتي بالغولاسيون ديال الكونت ماتيير ان إيكال ام سور ام، تقدر تقول أن لا ماس ديال أجي بلوس إيكال ان تو أجي بلوس فوا ان. فهمتوني ولا لا؟ وبالنسبة لهنا غتولي عندك ام ديال أجي بلوس إيكال ان ديال أجي بلوس اللي جيت تاخدها من طابلو دافونسمون، عندك هي ان زيرو موان 4 إكس فوا ام. دونك اللي غادي يخصك أنك تعوض هاد إكس هادي بإي دلتا تي على 4 إف. ومن جهة تانية ممكن يدويرك على لا ماس فوليميك اللي هي غون إيكال ان سور في. دونك تقدر تولي عندك لا ماس هي ام إيكال غون فوا في، وممكن تولي عندك لا ماس هي غون بالنسبة للفوليم راه هو السيرفاس مضروب في ليبيسور مضروبة في السمك. دونك وبالنسبة لهنا الأسئلة كتبقى اعتيادية، يعني ممكن يطلب منك كونت ماتيير، ممكن يطلب منك لانتونسيتي دو كورون، ممكن يطلب منك دلتا تي، ممكن يطلب منك أي حاجة. دونك بحال الدرس ديال لي بي بطبيعة الحال تماما.